متابعين. طبعا ما صدقت انه اني راح اوصل 600 مشترك، يعني اخيرا راح اوصل 600 مشترك، اخيرا ما بقى شي، بعد لي 3 مشتركين. هسه اني حاليا 597 مشترك، وبعد 3 مشتركين يلا اصير 600. ما مصدقة، ما مصدقة. زين خلينا نشوف هذا اخر فيديو نزلته، 1000 مشاهدة قبل يومين، wow، وهذا قبل 13 يوم. الله، بدأ تفاعلكم يزداد متابعيني، شكرا لكم. بس اني احس نفسي لازم اغير محتواي، لان ساكورا صارت مملة جدا، وان شاء الله من تجي التحديث جديد عن ساكورا اني راح انزل عنها. okay متابعين.